جان بعالم الطيف، أمس وحسين جان بعالم الطيف، أمس وحسين جان بعالم الطيف، وخذ بيدي ومشينا المغربية، وأنا أسمع صوته، أنا أسمع صوته من حلق الشرايين، أنا أسمع صوته من حلق الشرايين، يقول لي اليوم ظاخر لك هدية، لولد ولايتك قومر دراويك، وشبعك شوف منهم هالمسية. قمت أثغب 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 وصيح الآخ يا حسين، هذول اخواني بس ضاعوا علي، شيني كاهم ويمك غير يحجون، زرعت لهم عيون بكل ثنية، بكثر ما دورتهم بين الوجوه بعد للشوف ما ظل حيل بيه، يا حسين وعليهم حيل زعلان، مولاي وعليهم حيل زعلان، اللي يروح بلا وداعي يطيح خيه، اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل، اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل، الصبح قالوا نروح وإن جاية، وقالوا بالإجازة نروح لحسين وتواعدنا نجي نزورك سوية، صاح حسين ايه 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 ما كذبوا عليك، أنا وياهم كنت بالموسمية، أنا وياهم كنت بالملحمية، للساتر مشيت لهم بلا راس، للساتر مشيت لهم بلا راس، او يخجل كان ملقاهم الي. شوف الروعة، شوف الروعة، الروعة من شافوني مذبوح الروس علي صارت واهلي، شوف الروعة من شافوني مذبوح، ولكن شوف الروعة من شافوني اي ما كذبوا عليك، انا وياهم كنت بالموزمية، للساتر مشيت لهم بلا راس، ويخجل كان ملقاهم الي. شوف الروعة من شافوني مذبوح الروس علي صارت واهلي، ولكن عود طاحوا وانا موجود، ولكن عود طاحوا وانا موجود، عفا ما عيب وانا ابن الزكية، ذيك الكشخة ويخربها تابوت شباب ومال زفة ومال هية، ابشرك عرستهم كلهم هناك وقمت حنيتهم باثنين ايديا، انا العساتر منزل لهم الحور وانا زفيتهم بالعامرية، انا على العساتر منزل لهم الحور وانا زفيتهم بالعامرية، هذول المنصحة هل من يفزعون، هذول المنصحة هل من ينصرون. اسمعوا صوتي وجوا للغاضرية، ما ميز وجههم من وجه جون، اخبط الدم عابس ودمهم سوي، ما ميز وجههم من وجه جون، اخبط الدم عابس ودمهم سوية، اجوني اجوني ودارهم ودارهم دارهم ظلت للأيتام، البكي بنياتهم وامهن خطية خطية، القمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التوني يم باب بيتهم لو رقيه، القمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التون بالصحن بتهم لو رقيه، واخذنا حسين ليهم والدرب شوق، اخذنا حسين ليهم والنفس شوق، ولقيت الجنة بس للرافضية، عرفتهم بالاسماء فلان وفلان ولد ولاية كانوا حمية، وشفت ياسين بس عقاله مرفوع وقرا وسوالهم ذيك العزية، وانا الطم بس طحت من نور الوجوه ضواهم قام يعكس على الثريا، حسين املاك ذولا مولاي املاك ذولا، وصاح لا لا ليش ذولا الوقفة والزينب تجيه، الوقفة والزينب تجيه، اعرفك على اصحاب الطاحه وياي تسموهم لواء المرجعية. التوزيع الشبكي ضياء المنتظر. وحسين جان بعالم الطيف، أمس وحسين جان بعالم الطيف، أمس وحسين جان بعالم الطيف، وخذ بيدي ومشينا المغربية. ونسمع صوته، أنا أسمع صوته من حلق الشرايين، أنا أسمع صوته من حلق الشرايين.